ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون الله وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون قل رب احكم بالحق وربنا नारे तकबीर, शान कुरान, अजमत कुरान, नारे तकबीर। قل رب احكم بالحق قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون وربنا الرحمن ما شاء الله، بارك الله في عمرك وصوتك، كأنك شمس القراء، ما شاء الله.
وربكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون وربنا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى
وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما
شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك ما شاء الله. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.